بسمان، انت ليش ما توصل نفسك مرحلة من الاخراج بان انت يعني ما تحتاج بشر، يعني تخلي المطربين هم يركضون وراك ويقولوا لك بسمان تعال اخرجنا؟ ليش؟ بسمان. منو قال لك انا اركض وراهم؟ والله قالوا لي انت الصراحة قاعد تركض ورا جعفر الغزال وتقول له اريد اصور لك كليب. والله وداعت وليدي، قعدت من اليوم لقيت داق عليه 4 مرات 5 على السناب، وانا اصلا ما ضايفه. خابرني قال لي اكو اغنية اسمها شنو اللي يمنع. ايه. الحان علي صابر، توزيع المبدع اللي اكتشفني، هو اللي ساعدني، اللي وقفني على حيلي، عثمان عبود. عثمان عبود. عثمان عبود ابن منطقتي واخوي، ونصيحته اللي تظل ترشيه باذني طول العمر، واللي قدم لي اياه ما حد قدم لي اياه، بدون مادة، بدون دنيا، بدون هاي، هو ومهيمن عبود واحمد عبود، هذول اخوتي واهلي. هو كان توزيع على الاغنية، انا شرفت بالموضوع، رحت قدمت له story، قلت له نطلع بسيارتك، كان عنده سيارة روز رايز، نطلع للمطار وهي زعلانة ونرجعها، سويت له story كامل. نفس ال story انباق نصه، راح اشتغل ايام غيري. يم منو اشتغله؟ اشتغل ايام اسم وخلاص ما اقدر اذكره. اشتغل ايام رأفت البدر. اي هو اشتغل ايام رأفت البدر. يعني رأفت البدر باقك؟ لا مو باقني، انا حاكي ال story لجعفر. ايه؟ عندي مسجات بيني وبينه، وعندي هو الرايد وطاني اغنيتين وما حكيت وياه بمادة، ورحبت، وابو نوري معدل ويحب الكل، واي مخرج جديد يساعده ويوقف، حتى اتصل علي قال لي هذا تنافس رأفت، قلت له معود هو المعلم مالتي. قال لي تعال لي البيت، رحت له للبيت، وهاي وراها فترة انصدمت، يعني هو حتى حاكي قال بسمان راد مني فلوس عملية ابنه وهاي، زين انا اذا ردت منك فلوس عملية ابني تحكيها بالعلن، يعني انا مثلا اذا ردت ما اريد انا اقص من جلدي واعطي عملية ابني، والحمد لله اني يعني نعمه كريمة، اموري طيبة. الف الحمد لله والشكر. اموري المادية طيبة يعني، وعندي اخويا ساندني، وعندي ابويا ساندني، وعندي. زين منو قال لك هو ايش قايل؟ يجوز ما قايل. لا مو شفت ال message انا. شفت المسجات؟ إيه ال message انا داز له message كامل، قايل له ابو نوري اذا تريد تبلش بالعمل اعطي عربونات مال الكادر، جايب كاميرا fly، جايب كاميرا كوبرا مال السيارة، جايب fly cam، جايب steady cam، انا عندي عملية لازم تعطيني فلوس على مود اعطي فلوس العملية مالتي، على مود ما اعطي من جيبي. هو يعني قال لي فاهم الموضوع غلط. اي بس تحياتي له ابو نوري نجم، وكان شرف الي ونقله الي، بس شنو تغير عليه ما ادري يعني. من غير عليك؟ ما اعرف. رأفت؟ لا مو رأفت، رأفت ما محتاج كليبات، عنده 8000 كليب. رأفت طبعا ما محتاج كليبات، بس رأفت يجوز ما يريد يسلم الراية لحد بعد. مو بيده، مو بكيفه، فلتت من ايده. فلتت؟ ايه. اي والله فلتت. بيد من صارت؟ بيد الكل. بيد الكل؟ اي عندك تليفون صور انت بجو. راحت. فلتت. زين سمع.